السلام عليكم ورحمة الله. إلى كل من سيشاهد هذا يعني الفيديو، أخوكم الشريف حميدي، مواطن مغربي، رئيس جمعية المغربية لحماية وتشجير المستهلك وناشط جمعوي وأمور أخرى. الشاهد أننا الآن في الطريق السيار نرى خروقات مخالفة للمدونة ديال السير اللي غصبونا عليها، مدونة السير ديال السويد، ديال كندا. يعني في l'autoroute اللي انت غادي، البقر كيقطع كيسرح، بنادم كينقز، الدجاج كيدور، اللي رشق يوقف. الخروقات ديال la gendarmerie royale اللي كتم خارجه مع سيدي وكيخرجوا ويبداو يبلاكيو ويصيفطوك على 30 كيلومتر، 15 كيلومتر، واحد مقنص مك، ها اللي لابس جلابه، ها اللي مدرك. في الطلعة ديال واد بهت، وردوا البال الى جايين في الطلعة ديال واد بهت في l'autoroute، كتلقاو ديما واحد الكوكبه زرقاء واقفه، مرسيدس راكب فيها واحد civil، يلاه فتناه، راكب فيها واحد civil. اش كيدير؟ كيلونسي لصحابو. هذا قانون؟ واش طبقتوا علينا القانون؟ ايه. درتوا المدونه؟ ايه. داروا لنا نعم سيدي les radars اللي هما fixes. علاش الناس داروا هادشي؟ باش ما يكونش داك ال contact corporel، ما بقاش تهضر معايا ونهضر معاك وانا مكشكش، امي غتموت، الطيارة غطير، الروينه. ها انتم، حنا طلعنا فتنا، ها هما فين واقفين، كيلونسي لهم الكوكبه وكيبين لهم بان راه كذا كذا الى اخره. الى فتي في ديك الطليعة هادشي راه ماشي قانون هذا. ملي كتشدو كتبغي تشد، تيقول لك انا كنشد غير 40. واش انا غادي 120 في l'autoroute وانت خارج ليا باغي توقفني صحة؟ راه هادشي لا يعقل. من غير هذا، فين ما مشيتي في هاد الطريق، ها اللي مخشي وسط الزرب، ها اللي داير جلابه وجالس مع مول الديطاي يجي الطريق جوهره في ال nationale. هادشي في جميع يعني الطرق اللي كاينه في المغرب. راه هادشي لا يعقل. راه الا بغيتي تعلمني علمني وقول لي راه كاين الرادار وكاين اما fixe اما كذا ويكون ال panneau وكل المسائل قانونيه. والتشفات بركة علينا، بركة علينا هاد الخروقات. راه عياو المغاربة من هاد الشيء هذا. راه ما كاينش شي شعب اللي صابر بحال هاد المغاربه. والله الله يعفو. السلام عليكم.